نعود اليكم من جديد. الفريق الوطني يقنع، يقدم مباراة كبيرة اليوم امام منتخب زامبيا ويستحق الصداره والتاهل للدور المقبل من نهائيات كاس امم افريقيا. معنا الناخب الوطني وليد الركراكي. وليد، اولا هنيئا، انتصار مهم، تاهل مستحق للدور المقبل. شنو اللي تغير par rapport les autres matchs ديال l'équipe nationale اليوم؟ لا، احنا ماشي تغير شي حوايج، كنا في le même état d'esprit. L'opposition حتى هي اليوم دخلنا من الاول، ملي ما كنماركيو من الاول، كنماركيو les occasions ديالنا، الماتش ديما كيسهل. هادشي اللي كنقولوا، les matchs d'avant ما سهلناش الماتش، donc c'est normal, mais كنطلعوا en puissance، اللاعبين حتى هما كيهزوا ال rythme، l'état d'esprit مزيان، كلشي مزيان. اليوم الجمهور كان في مستوى، هادشي اللي كنبغيو. دابا سالينا les tours de groupe. ديما كنقولها، اللي كيهمنا هي نبقاو في الرباط، كنا باغيين نكونوا الاولين كيف ما كانت. هادشي اللي درنا اليوم مع هاد الرباح 3-0، c'est bien pour la confiance. On a changé un peu aussi les joueurs، جرينا les joueurs، دخل اشراف، donc le plan مازال هو هذا. دابا هي nouvelle compétition اللي غتجي هي اللي غتكون صعيبه، هي اللي ديما عندنا مشاكل في un match، كلشي يقدر يطرا. خصنا نكونوا مجموعين بحال اليوم، الجمهور يدفع بحال اللي دار اليوم، اللاعبين باغيين، كلشي باغي، وخصنا نتجمعوا باش وخصنا كاملين يعرفوا ملي دابا ما بقاتش الضحك، ما بقاش اي واحد يفكر في راسو، غنفكروا على المغرب، واي واحد يكون مور هاد الفرقه، وان شاء الله غيكون الخير. شفنا اليوم ال groupe offensif، كان تغيير مهم على مستوى خط الوسط. يعني شنو اللي خلى وليد اليوم يغير امرابط في بنك البدلاء مع الدفع بخيارات اخرى اللي عطات واحد النفس جديد للمنتخب الوطني على مستوى الهجوم؟ لا، ماشي غير الهجوم، ديما كنقول le style de jeu كيبقى في اللعابه تاهما، bien sûr, mais اي ماتش عنده l'histoire ديالو. اليوم كنا باغي حتى حنا نرتاحوا شي وحدين. قلتها، باش نديو هاد la Coupe d'Afrique خصني نحتاج اي واحد. على هادشي درت des changements في الاخر اللي déséquilibrات الفرقه. الحق واخا هيدا، اللي مهمة هي نحطوا le temps de jeu، واللي مهم هي شكون، ماشي هي اللي دخل. ديما كنقولها، دخل X ولا Y، اللي مهم هو اللي دخل كيقضي الغرض، وكاملين نكونوا موجودين عاش la compétition بحال في كاس العالم عقلتو، غنوصلوا ان شاء الله بعيد وغنجبروا شي لاعبين اللي حتى واحد ما كان كيديها فيهم. Donc voilà، اليوم فرحان الشيبي اللي دخل، بزاف دراري حتى المستوى ديالهم، donc c'est bien, il faut pas s'enflammer. On n'était pas inquiets، ديما كنقولها لكم، ما كنتش خايف قبل الماتش، ودابا je suis pas euphorique, je reste les pieds sur terre. حنا عارفين اش كيستنانا.